بيكم مع فيلم جديد. بيبدأ فيلم النهاردة مع نت أو نسان اللي كان بيقع من طيارة وكان مربوط مع مجموعة من الصناديق، وبيحاول إنه يفك نفسه، وفي نفس الوقت كان في شخص عاوز يوصله ويقتله، وبيقدر يهرب منه في اللحظة الأخيرة ويرجع للطيارة. وقبل ما ياخد نفسه بتيجي عربية تخبطه وبيقع من الطيارة مرة تانية. بعد كده بنشوف نت وهو صغير وكان مع أخوه سام، وبيدخلوا معرض علشان يسرقوا أول خريطة للعالم، وده لأن الخريطة دي فيها سر كنز مفقود من مئات السنين. وبيقول سام لأخوه إن الكنز ده قيمته أكتر من 5 مليار دولار. وبيحاول سام إنه يسرق الخريطة، لكن فجأة بيشتغل جهاز الإنذار وبيظهر أمن المتحف، وبياخدهم شرطي لدار الأيتام اللي بيعيشوا فيها علشان يسلم نت. وبيقول الشرطي للمسؤولة هناك إنهم مضطرين يقبضوا على سام، وده لأن سام سنه كبير. وبيطلع سام لأوضته علشان ياخد هدومه، وبيروح نت وراه علشان يودعه، لكن بيتفاجئ بإن أخوه قرر يهرب، وبيودعه وبيسيب له سلسلته علشان يفتكروا بيها، وبيقول له إنهم هيتقابلوا مرة تانية في يوم من الأيام. وبعد كده بيسيبه ويمشي، وبتمر الأيام وبيكبر نت وبيشتغل جرسون في بار، لكن من غير ما ينسى السرقة اللي كانت في دمه، وكان بيسرق من وقت للتاني وبخفة إيد ملهاش مثيل. وبيشوفه فيكتور سوليفان وبيقول له إنه عنده طريقة ذكية وسريعة في السرقة مش موجودة عند حد، وبيعرفه على نفسه وبيطلب منه يشتغل معاه، وبيعرض عليه 5 مليار دولار. وبيكتشف نت إن فيكتور يعرف بموضوع الخريطة والكنز، ويعرف كمان أخوه سام، وبيسأله عن أخوه، لكن فيكتور بيقوله إنه ما يعرفش مكانه دلوقتي، وبيقوله إنهم كانوا أصحاب وإنهم كانوا بيخططوا لسرقة الكنز. لكن سام اختفى فجأة ومحدش يعرف مكانه، وبيعرض عليه إنه يساعده في البحث عن الكنز، وإنهم ممكن يلاقوا سام في الطريق لأنه أكيد لسه مهتم بالكنز. وبيرفض نت في البداية، لكن لما بيروح البيت وبيشوف الرسائل اللي كان بيبعتها له أخوه بيقرر إنه يوافق على العرض، وبيتصل بفيكتور وبيبلغه قراره، وبيتقابلوا تاني يوم. وبيقوله فيكتور إنهم محتاجين مفتاحين، وإنه فعلا سرق المفتاح الأول، أما المفتاح التاني فهيتعرض في مزاد كبير. وكانت الخطة إنهم يسرقوا المفتاح ده من المبنى اللي هيتعمل فيه المزاد. وبيقوله إنهم هيقطعوا الكهرباء عن المبنى في البداية علشان يقدروا ينفذوا عملية السرقة من غير مشاكل. وبيروحوا المزاد بالليل، وبيشوف نت واحدة بتشاور عليه، وبيقوله فيكتور إنها جو برادو زعيمة عصابة كبيرة في لندن، وإنها بتشتغل دلوقتي مع الراجل اللي واقفة معاه واللي اسمه سانتياغو مونكادا، وإنه لازم يبعد عنها. بعد كده نت بياخد جولة في المكان، وبتيجي برادوك علشان تكلم سام، وبتقوله إنها عارفة كل اللي بيخطط له، وإنه عاوز يسرق المفتاح، وإنها مش هتسمح له إنه يعمل كده، وده طبعا لأنها هتسرقه قبل منه. في الوقت ده بيروح نت علشان يشوف المفتاح، وبيقابل هناك سانتياغو اللي بيكلمه عن تاريخ المفتاح، وبيقوله إنه كان ملك لعيلته. وبيقول لنت إنه سليل عيلة ماجلان المستكشف اللي رسم خريطة الكنز. وبيقول له سانتياغو كمان إنه على استعداد يدفع ملايين علشان ياخد المفتاح. وبيقول له نت إنه بيحب التحف، وإنه موجود هو كمان علشان المفتاح. بعد شوية بيبتدوا خطتهم، وبيروح نت لغرفة التحكم علشان يفصل الكهرباء منها، وبيتراقب برادوك كل تحركاته، وبتبعت وراه 2 علشان يراقبوه. وبيدخل غرفة التحكم وبيروح على كابينة الكهرباء، وقبل ما يعمل أي حاجة بيضربوه ال2 اللي كانوا ماشيين وراه. وفي الوقت ده بيبدأ المزاد على المفتاح، وبيوصل ل3 مليون دولار، وبيشترك سانتياغو في المزاد، وبيشترك فيكتور هو كمان، وده لحد ما نت يفصل الكهرباء. لكن نت كان بيحاول في الوقت ده يهرب من عصابة برادو، وبينط وبيمسك في لمبة متعلقة في السقف لحد ما بينزل على الأرض في القاعة اللي بيتعمل فيها المزاد، وبيتوتر كل الموجودين، وبيتلغي المزاد على المفتاح، وبيرجعوه شنطته مرة تانية علشان يكون في أمان، وبيسلموه لفيكتور اللي اتنكر في زي موظف مسؤول في المكان. وبياخد الشنطة اللي فيها المفتاح وبيخرج من المبنى، ولما بيركب العربية بيلاقي نت قدامه، وكان غضبان منه علشان هرب وسابه لوحده في الورطة اللي كان فيها. لكن فيكتور بيوريه المفتاح وبيقوله إنه قدر يسرقه. تاني يوم بيسافروا لمدينة برشلونة علشان يقابلوا بنت اسمها كلوي معاها المفتاح التاني، لكن كلوي بدل ما تديهم المفتاح اللي معاها بتسرقهم وبتاخد المفتاح اللي سرقوه من المزاد. لكن نت بيطاردها وبيقدر يمسكها، وبيجي فيكتور وبيقول لها إن المفتاحين اللي معاها ملهمش أي أهمية من غير اليوميات اللي معاهم واللي فيها وصف المكان الكنز. وبتغير كلوي رأيها وبترجع لهم المفتاح، وبيشوفوا في اليوميات إنهم لازم يروحوا لكنيسة سانتا ماريا، وفعلا بيروحوا الكنيسة، وبيستخدموا المفتاحين علشان يفتحوا بوابة بتوصل لمكان الكنز.
في الوقت ده بيوصل سانتياغو وعصابة برادوك لبرشلونة هما كمان علشان يدوروا على الكنز. بيتفق نيت وكلوي إنهم ينزلوا النفق اللي ورا البوابة، ويفضل فيكتور يراقب المكان ويتابعهم من خلال ابليكيشن على الموبايل بتاعه علشان يعرف مكانهم فين، وبياخد مفتاح وبيفضل معاهم المفتاح التاني، وبعدها بينزلوا النفق. وفي الوقت اللي بيتحركوا فيه بيتحرك فيكتور وراهم فوق الأرض وبيعرف مكانهم من خلال التطبيق، وبتشوفوا برادوك هي والعصابة بتاعتها وبتمشي وراه علشان تراقبه، وبتبعت رجالتها علشان يراقبوا نت اللي كان ماشي مع كلوي جوه النفق، وبيخرجوا منه وبيلاقوا نفسهم جوه مالها ليلي. وبيشوف نت رجالة برادو وبيحاول يشغلهم لحد ما كلوي تلاقي مدخل المفتاح ورا البار، وبتفتح بوابة صغيرة وبتدخل فيها وبتنادي على نت علشان يهربوا، وبيقفل الباب مرة تانية وراهم، وبيلاقوا نفسهم في نفق مرة تانية تحت الأرض. وبتشوف كلوي فتحة تانية للمفتاح، ولما بتجرب المفتاح معاها بيتملي المكان بالمية، وكانوا محبوسين ومفيش مهرب من الغرق. وبيتصلوا على فيكتور علشان ينقذهم، وكانوا موجودين تحت مطعم. وبيدخل فيكتور المطعم ده وبيشوف فتحة المفتاح، لكن قبل ما يحاول يعمل أي حاجة بتظهر برادو وبتطلب منه يسلمها المفتاح، وكانت بتهدده بمسدسها، لكن فيكتور بيقدر ياخد منها المسدس وبيضرب لوح الإزاز اللي بينه وبين فتحة المفتاح، وبعد كده بيشيل برادوك وبيرميها على الإزاز. بعد كده بياخد المفتاح علشان يستخدمه وينقذ نيت وكلوي اللي كانت على وشك إنها تموت غرقانة، لكن نيت بيلحقها في آخر لحظة وبتشكره كلوي علشان أنقذها. وبعد كده بيكملوا في طريقهم وبيوصلوا لبوابة تانية وبيحاولوا يفتحوها بالمفتاح اللي معاهم، لكن بيكتشفوا إن البوابة دي بتتفتح بالمفتاحين مع بعض. وبيتصلوا بفيكتور اللي بيوصل وبيحاول يدخل لهم لكن ما بيعرفش، وبيحدف لهم المفتاح في النهاية، وبيستخدم نت المفتاحين مع بعض علشان يفتح البوابة، وبيلاقوا نفسهم جوا قاعة أثرية وفيها فازات ضخمة من الفخار، وبيفكروا إن جواها الكنز، لكن لما بيكسروها بيكتشفوا إن جواها ملح كتير، وفي قلب الملح بيلاقوا خريطة، ولما بيفتحوها بيلاقوا فيها علامة لمكان الكنز. وبيتفاجئ نت لما كلوي بتهدده بالمسدس وبتطلب منه يسلمها الخريطة، وبيسألها هي ليه بتعمل كده وليه عايزة تسرق الخريطة، لكن كلوي بتتهرب من الإجابة وبتقوله إنه لازم يخلي باله من فيكتور، وبتقوله كمان إنه مخبي حاجة عنه بخصوص أخوه. ولما بيسألها تقصد إيه بتضربه كلوي على دماغه علشان يفقد الوعي، وبتسيبه وتمشي. بعد شوية بيفوق نت وبيلاقي فيكتور قدامه وبيقوله إنه كان حاسس إنه كلوي هتخونه في النهاية، لكن نت بيسأله عن أخوه سام وبيقوله إنه مش هيكمل معاه إلا لما يعرف اللي حصل لأخوه. وهنا بيقوله فيكتور إن برادوك قتلت أخوه سام. بيتضايق نت طبعا بعد اللي سمعه، وبيقول لفيكتور إنه مش هيكمل معاه لأنه كذب عليه وما كانش صريح معاه من البداية، وبعد كده بيسيبه ويمشي. وبتروح برادوك لسانتياغو علشان تقوله إن فيكتور هرب منها وإنها معرفتش تاخد منه المفاتيح. وهنا بتظهر كلوي وبنعرف إنها بتشتغل مع سانتياغو وبتقوله إن المفاتيح معاها. أما فيكتور فبيروح لنت وبيعتذر له علشان خبى عنه الحقيقة، وبيقوله كمان إن اكتشف إن كلوي بتشتغل مع سانتياغو. وهنا بيرد عليه نت وبيقوله إنه هيوافق بس علشان ينتقم لأخوه. بعد كده بنشوف سانتياغو كان بيستعد إنه يسافر بالطيارة علشان يروح لمكان الكنز، وبتيجي كلوي علشان تسلمه الخريطة، وبيؤمر سانتياغو رجالته إنهم ينقلوا العربية بتاعته للطيارة. في نفس الوقت كان فيكتور ونت بيراقبوهم وبينتهزوا فرصة انشغالهم علشان يركبوا معاهم الطيارة اللي بتتحرك فعلا وبنشوفها في الطريق لجزيرة الكنز. أما سانتياغو فكان بيحتفل مع كلوي وبرادو بأنه قرب خلاص يوصل لكنز أجداده واللي أخفوه في مكان سري من أكتر من 500 سنة علشان محدش يقدر يوصله. وفجأة قبل ما يكمل كلامه بتيجي برادوك من وراه وبتقتله طبعا علشان تاخد الكنز لنفسها، وبتختفي كلوي من المكان وبتؤمر برادوك كل أفراد العصابة بأنهم يدوروا عليها. وفي الوقت اللي كانوا مشغولين فيه بيستغل نت وفيكتور الفرصة وبيخرجوا من عربية سانتياغو اللي كانوا مستخبيين جواها طول الوقت، وبيروحوا للكابينة اللي فيها جثة سانتياغو، وبيفهموا إن برادوك بتشتغل دلوقتي لحساب نفسها. وبياخد فيكتور الخريطة وبيقرروا إنهم ينطوا من الطيارة وبيدوروا على مظلات علشان ينطوا بيها، لكن نت بيشوف برادوك فجأة وبيقرر إنه يواجهها وبيسألها إذا كانت قتلت أخوه سام ولا لأ، لكن العصابة بتضرب عليه النار في نفس اللحظة اللي بينط فيها فيكتور بالمظلة. وبتتعقد الأمور أكتر لما بتقع الصناديق من الطيارة وبتتشبك رجل نت في واحد من الصناديق وبيقع من الطيارة علشان يشوف نفس المشهد اللي شفناه في بداية الفيلم.
بعد كده بنشوف العصابة بتعرف مكان كلوي وبيمسكوها، لكنها بتهرب منهم وبتنط جوه عربية سانتياغو وبتشغلها علشان تهرب بيها. في نفس اللحظة اللي كان فيها نت بيرجع للطيارة علشان تخبطه من غير ما تقصد ويرجع يقع مرة تانية برا الطيارة، وبيمسك في العربية وبتقوله كلوي إن يعمل زي ما هتعمل، وبيمسكوا هما الاتنين في صندوق من الصناديق، وبيفتح نت المظلة اللي كانت مع الصندوق وبيقعوا الاتنين في المية وبيقعدوا هما الاتنين فوق الصندوق، وبتعتذر له كلوي على اللي عملته معاه وبتقوله إنها كانت خايفة إنه فيكتور يغدر بيها. وبيطلعوا من المية وبيلاقوا نفسهم في جزيرة الكنز وبيحجزوا أوضة علشان يرتاحوا. بالليل بيفتح نت الرسايل اللي كانت بتوصله من أخوه وبيقراها مرة تانية على أمل إنه يكتشف أي حاجة تدل على مكان الكنز، وبيكتشف إن فيه رسالة من الرسايل مكتوبة بالحبر السري وبيعرف منها إن المفتاحين هما البوصلة اللي هيوصلوه لمكان الكنز. لكن نت بيتأكد الأول من إن كلوي مش بتتجسس عليه وبيقرر إنه ما يقولهاش على حاجة، وبيكتب في ورقة إحداثيات غلط علشان يعرف منها إذا كانت كلوي هتخونه مرة تانية ولا لأ. ولما بتصحى كلوي وبتشوف الورقة بتقرر إنها تغدر بيه مرة تانية وتاخد الكنز لنفسها. ولما بيصحى نت بيعرف إن ظنه في محله وبيضحك علشان المقلب اللي عمله فيها، وبتروح كلوي للمكان الغلط وبيروح نت للمكان اللي فيه الكنز وبتشوفه برادوك للأسف وبتروح وراه، وبيوصل نت لكهف موجود في الصخور وسط المية، ولما بيدخل جواه بيشوف سفينتين قدام جدا وبيلاقي عليهم صناديق كتير، وبيشوف فجأة فيكتور قدامه وبيقوله إنه قدر يوصله عن طريق التطبيق اللي كان على الموبايل، وبيلاقوا الكنز اللي بيدوروا عليه جوه الصناديق. لكن بيكتشفوا إن برادوك كانت بتراقبهم وإنها جت وراهم للمكان، وبيستخبوا جوه السفينة وبيفكروا في خطة إزاي يقدروا يخلصوا منها، وبتؤمر برادوك أفراد العصابة علشان يدوروا عليهم. ولما بيشوفوا الكنز بينشغلوا بيه، وبتيجي طيارة هليكوبتر علشان ترفع السفينتين، وبيخرج فيكتور ونت من مكانهم، وبيحاول فيكتور إنه ياخد دهب في شنطته على قد ما يقدر. بعد كده بيخرج هو ونت وبيهجموا على أفراد العصابة. بعد كده بيطلع فيكتور للطيارة اللي شايلة السفينة وبيضرب الطيار اللي فيها وبيرميه برا الطيارة علشان يسوقها هو، وبتشوفهم برادوك من الطيارة التانية وبتؤمر رجالتها يخلصوا عليهم. لكن نت بيضرب قنبلة من مدفع قديم على السفينة علشان يوقع الطيارة والسفينة اللي فيهم برادوك، اللي بتهرب وبتنط للسفينة اللي فيها نت وبترمي الهلب في المية علشان تتعلق السفينة وما يقدرش فيكتور يتحرك بالطيارة، وبتقع شنطته اللي فيها الدهب وبيشغل الطيار الآلي علشان يلحقها في الوقت اللي بيضرب نت برادوك وبيحاول يوصل للطيارة. لكن الشريرة دي كانت بتحاول توصله علشان تقتله، وبينقذه فيكتور وبيرمي شنطة الدهب عليها علشان تقع في المية. في نفس الوقت بيلحق نت وبيمسك ايديه علشان ينقذه، وبتقع السفينة فوق برادوك في المية علشان تموت. فيكتور طبعا كان متضايق علشان الكنز راح منهم، لكن نت بيفاجئه وبيقوله انه محتفظ بشوية من الدهب في جيبه، وبيبعدوا الاتنين بالطيارة الهليكوبتر في الوقت اللي كانت فيه السفينة بتغرق. في المشهد ده بنكتشف إن سام أخو نت لسه عايش، لكن كان محبوس في سجن وكان بيكتب رسالة لأخوه. وهنا بينتهي الفيلم. سلام. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة